لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة، وان شاء الله تكونوا الناس كل لاباس. به اليوم جيتكم بطاجين خفلف فيسع فيسع وتشوفوا كيفاش يجينا. لما حالة ما شاركتش معاكم يعني قليان بطاطا، على خاطر يعني حكاية فارغه، الناس كلها تعرف تقريبا بطاطا، تعرف تقصها جويده يعني كل مربعين صغير كيما نتاع شتيتها، ورشه معدنوس ماهيش كبيره، رشه معدنوس صغيره. هذه البطاطا والمعدنوس. هوني عندي 8 كعبات عظم، معاهم 5 كعبات هذوما جبن نسلي مثلثين، 5 كعبات. وهوني عندي يا سيدي، هوني عندي الدجاج، صدر الدجاج، زوز صدر الدجاج قصيتهم هكا طريفات صغيرونات، معاهم شوية بصل، شوية بصل زاد كيف كيف كي تشوفوا فيه. وننصحكم حاجه، كيف تطيبوه خليوه يقف على هكا شويه، هكا تاخذوا خم تاعو المرقه هذيك باهيه راهي في الطاجين، تخلوه لكم طري ومزيان. حاسيلو جربوا، اللي ماهوش مستانس يخلي تاخذوه. فما برشا ناس هكاكا يعني حتى من التصفية يصفيو دجاج ولا بصل ولا ما عرفش، حاسيلو ما عليناش. هوني خديت انا فرقيته باش تعاوني على الجبن. جبن نستلي هذايا المثلثات يجي بنين برشا في الطاجين.